पूरा वो डब्बे में डाल दो। ربنا تقبل منا الفاتحة قال الله تعالى في شان حبيبه الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا الشفيع نبينا محمد وعلى اله وصحبه محمد وبارك وسلم يا عظيم السلطان يا قديم الاحسان يا دائم النعم يا باسط الرزق يا واسع العطاء دافع البلايا يا حاضر ليس بغيبي يا موجود عند الشدير يا مجمل السر يا خني التوفه يا لطيف السنوء يا حليم لا يجل يا جباد لا يخلو اقضي حاجاتي اقضي حاجاتي اقضي حاجاتي برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم।